لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم
سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم
سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم
سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم
سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد